السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا أطمنكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وعمل لايك الفيديو ونستمر في نشر المزيد إن شاء الله. النهاردة درسنا حول برنامج كامتازيا ستوديو الإصدار رقم 8 وكيفية الإصدار رقم 9 عفوا، وكيفية عمل فصل الصوت عن الصورة وبعض المميزات في البرنامج إن شاء الله نشرحها في الفيديو ده. أول حاجة هنضيف الفيديو اللي احنا عايزين نعمل عليه فصل الصوت عن الصورة. تمام، ادي الفيديو، بعمل كليك يمين، بعمل اند اديو اند فيديو، وبعد كده بعمل كده الفيديو لوحده والصوت لوحده زي ما انتم شايفين. عايز ارجع كل حاجه كما هي تاني، برجع من هنا، دي برجعني للخطوه السابقه زي ما انتم شايفين كده. لو انا مثلا معايا احتاج ان انا مثلا اشيل الكروم الخضراء ديت، فبعمل كده، بروح هنا باخد القلم ده وبروح عند علامه الخضراء كده تم اتشالت. ممكن اضيف على اي خلفيه وبتتم اضافتها بدون اي مشاكل. تمام، اتمنى ان ينال الفيديو اعجابكم. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.